شلونكم شباب؟ ان شاء الله مرتاحين. شباب، اليوم طايرين زوج زرق ومطيرين ايرانيات اربعة. الزوج زرق واحد ميبس وواحد بربع ذيل، والايرانيات شباب مطيرين اربعة. اثنين نزلن الساعة 1 ب11:30، والثاني نزل الساعة ب11:55. طبعا انا جيت بالشغل، ابوي يسولف. هذا واحد من عتن ايرانيات، هذا واحد من عتن، والثاني هذه شباب. ذني زوج وزوج ما هن شباب، وهن فرخات. امس شفتوني يمكن توني قلبا، يعني بعدهن لا والله ما حسب هيك يطيرن، بس ما شاء الله الرس زين ودم نقي ودم يخبل. وزوج زرق شباب، هسه صور لكم طايرات ما هن شباب، طالعات ما يطبقن نهائيا، ما يطبقن سوا. زوج خوات، خوات مو من حلق واحد، لا كل من اخو. هذا واحد شباب اجاكم. هذه شفتوا شباب، ثاني ماكو طلعة بيهن ما شاء الله كلش تخبط. ان شاء الله ارد امشي سلالتين شباب من الزرق اذا الله سهل. والايراني هذا اخو لبتر. طبعا شباب الجو حار كلش شباب، الجو نار، يعني الجو صيف شباب. هذا الاقطاب شباب، شوفوا طبعا شباب الايرانيات طايرات الساعة 7 الصبح. ماكو ايرانيات زوج دوم ماكو. هاي وحدة، هاي وحدة، حتى بشلعات رقابن شباب، ذابات رقابن. تحياتنا للجناية الأبطال، إن شاء الله ينزل من وقت لأن الجو حار شباب. والله ما حسبالي هيك يطيرن. أنا رسي أعرفه صحيح يطير لليل، صحيح حمام مطيار وعابر الليل عندي، بس بديش هسه شباب، مو بعده بالبداية، بعد ماكو توين ظلن يقلبون شوية ويسيطرون على أرواحتهم، يعني لعبن شوية زين. ما كان يمكن أول تمس، أمس يمكن ناشر مقطع عنهن مال زباريات، توني جاي أخرج بيه تخريج زبيريات، توين جاي قلبان يعني. صحيح عاطلة بالمطيار ظل ساعتين هيجي، ساعة ونص، بس اليوم مفاجأة. الزرق ماكو خب، شوفون شباب ماكو، طلعة به تخبر ما شاء الله. زوج زبير يا شباب، نني بأحمر. شوية مكان الوسخ الله شاهد ماكو مجال. ماكو شباب، الزرق ما هن، طلع بيه كلش طويلة. اذا رد على البيت الطير. بعد قول بالربع ساعة ما اشوفه. هسه الجو حار اليوم يذبل من وقت يعني، الدنيا ظهر ويذبل الحار، بس انه ما ينزل شباب لليل. لاني زوج صخاري مال صبار، تحياتنا لهم. جناية الشطرة ما شاء الله، خوش حمامات حلوات. هذا الطير اجا شباب. تحياتنا لكم شباب، ان شاء الله نزل ايرانيات، ان شاء الله همنا اصور لكم شباب. انا بالشغل الله شاهد ملتهي، اعذرونا عن القطاع يعني ذيك الفترة. طبعا توني شوية رديت وياكم هسه اصور لكم يعني مكان ماكو، تشوفونها شوية وهي تعبانة، جاي اشتغل هسه بس رس شباب. انا يا طير شوفوا مكانه، يعني هذا محطاط، شنو مال محطاط، انا ما طير. شوفون هذا حيط، البيوت كلها عالية منا ومنا شباب. تحياتنا لكم جنايتنا الأبطال، حبايب قلبي على راسي.